يبتلي سبحانه وتعالى عبده بالمصائب وتكون تكثيرا لسيئاته وحطا لذنوبه. والإنسان في هذه الدنيا لا يمكن أن يبقى مسرورا دائما، بل هو يوم يسر ويوم يحزن ويوم يأتيه شيء ويوم لا يأتيه، فهو مصاب بمصائب في نفسه ومصائب في بدنه ومصائب في مجتمعه ومصائب في أهله، ولا تحصى المصائب التي تصيب الإنسان. ولكن المؤمن أمره كله خير، إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. فإذا أصبت بالمصيبة فلا تظن أن هذا الهم الذي يأتيك أو هذا الألم الذي يأتيك ولو كان شوكة لا تظن أنه يذهب سدى، بل ستعوض عنه خيرا منه، ستحط عنك الذنوب كما تحط الشجرة ورقها، وهذا من نعمة الله. وإذا زاد الإنسان على ذلك الصبر والاحتساب، يعني احتساب الأجر، كان له مع هذا أجر. فالمصائب تكون على وجهين: تارة إذا أصيب الإنسان تذكر الأجر واحتسب هذه المصيبة على الله، فيكون فيها فائدتان: تكفير الذنوب وزيادة الحسنات. وتارة يغفل عن هذا، يضيق صدره، يصيب أصبعه جرح أو ما أشبه ذلك، ويغفل عن نية احتساب الأجر والثواب على الله، فيكون في ذلك تكفير لسيئات. إذن هو رابح على كل حال في هذه المصائب التي تأتيه، رابح بكل حال. فإما أن يربح تكفير السيئات وحط الذنوب بدون أن يحصل له أجر لأنه لم ينوي شيئا ولم يحتسب الأجر، وإما أن يربح شيئين: تكفير السيئات وحصول الثواب من الله عز وجل. لهذا ينبغي للإنسان إذا أصيب ولو بشوكة تبطه فليتذكر احتساب الأجر من الله سبحانه وتعالى على هذه المصيبة حتى يجرى عليها مع تكفيرها للذنوب. وهذا من نعمة الله سبحانه وتعالى وجوده وكرمه الذي يبتلي المؤمن ثم يثيبه على هذه البلوى أو يكفر عنه سيئاته. نقل المؤلف رحمه الله في باب الصبر والثواب عليه حديثين: أحدهما عن أبي هريرة، الثاني عن أنس بن مالك رضي الله عنه، في ثواب الصبر والاحتساب، وأن الإنسان ينبغي له بل يجب عليه أن يصبر ويتحمل. أما حديث أبي هريرة فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يريد الله به خيرا يصب منه. وقرأت هذه الكلمة بوجهين: يصب منه أو يصب منه، وكلاهما صحيح. أما يصب منه فالمعنى أن الله تعالى يقدر عليه المصائب